السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. في فيديو النهاردة هنقول مع بعض أفضل 10 سلاسل ألعاب مبيعا في التاريخ. خلونا نخش على طول في القائمة بدون مقدمات، بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك واعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ. هنبدأ من المركز العاشر للمركز الأول، ورقم 10 معانا في القائمة هي لعبة ليجو. طبعا ليجو ما بتعتمدش بشكل أساسي على التألق الفردي بتاع الألعاب بتاعتها، هي بتعتمد بشكل أكبر على الكم أكتر من القيمة. يعني هي بتنتج سلاسل ألعاب كتير، يعني بتنتج ألعاب كتير جدا. بيقولوا إن مثلا من ضمن الحاجات المكتوبة عن ليجو إن هي يعني أصدرت أكتر من 100 لعبة من بداية القرن الحالي يعني. فألعاب كتير جدا، أشهرهم طبعا ستار وورز، إنديانا جونز، باتمان. طبعا كل ده قبلهم بيتحط كلمة ليجو. ودول لوحدهم بس عاملين حوالي أزيد من 50 مليون نسخة. فهي موجودة معانا في المركز العاشر لأن السلسلة دي باعت أكتر من 200 مليون نسخة. نروح بعد كده للمركز التاسع وهي سلسلة ذا سيمز. ذا سيمز مثير للاهتمام إن هي تكون موجودة في رقم 9 في أكتر السلاسل الألعاب مبيعا. ده مثير للاهتمام لأن هم أصلا السلسلة ما فيهاش إلا 4 ألعاب رئيسية، وعملوا بعد كده بقى إيه إضافات للألعاب الرئيسية دي. يعني حوالي هم كلهم 14 إضافة. فبالتالي الإضافات دي زودت من عدد اللاعبين وعدد النسخ اللي تم شرائها للعبة الأصلية. بيقدر الناس اللي لعبوا ذا سيمز 4 وهي الجزء الأخير من اللعبة الرئيسية حوالي 20 مليون لاعب، وده بيخليها يعني أكتر لعبة اتلعبت في الأجزاء بتاع السلسلة كلها. بيجي بعدها في المركز الثاني الجزء الأول من السلسلة، بيقدر بحوالي 11 مليون لاعب أو باعت حوالي 11 مليون نسخة. لكن الجزئين الثاني والثالث باعوا حوالي 13 مليون نسخة. طبعا غير الإضافات اللي زي ما قلت 14 إضافة للألعاب الرئيسية دول، سلسلة ذا سيمز كلها بايعة أكتر من 200 مليون نسخة، وبالتالي هي موجودة معانا في المركز التاسع. نروح بعد كده للمركز الثامن وهي سلسلة اساسنز كريد، ودي السلسلة المفضلة يعني لقلبي بصراحة. مع أكتر سلسلة ألعاب بحبها هي اساسنز كريد. طبعا في سلاسل ضخمة ورائعة تانية أنا بحبهم كلهم برضو، بس أنا الفان رقم واحد لدي. يعني مهما عملت ألعاب حلوة أو وحشة، أنا الفان الرقم واحد ليها، فهفضل الألعاب دي بتاعتها هفضل يعني ألعبها مهما كانت سواء جيدة أو سيئة. المهم ان اساسنز كريد انجاز كبير ليها بيحسب لها ان هي موجوده من ضمن القائمه دي، لان اصلا باقي الالعاب موجوده من زمان جدا ومن قبل القرن ده اساسا. فكون ان اللعبه اصلا بدات السلسله بتاعتها بدات من 2007 توصل في المكانه دي، فده يعني انجاز كبير جدا. طبعا عملت العاب كتير و بيبقى فيه نقاش كتير حوالين مين اكتر لعبه باعت في السلسله. لكن اللي وصلت له ان بلاك فلاج هي اكتر لعبه باعت لاساسنز كريد حوالي 15 مليون نسخه. لكن في اوائل سنه 2022 قالت يوبي سوفت وهي الشركه المنتجه لاساسنز كريد، قالت ان اساسنز كريد فالهالا باعت اكتر من مليار دولار. فمليار دولار دخل، ده ما قالوش كام نسخه لكن قالوا اكتر من مليار دولار ايرادات للعبه دي بس. وطبعا المبلغ الضخم ده لان فرق التضخم وكده من السنين اللي فاتت. لكن تظل سلسلة اساسنز كريد واحدة من افضل السلاسل في تاريخ الالعاب، وهي موجودة في المركز الثامن لان هي باعت اكتر من 200 مليون نسخة. نروح بعد كده للمركز السابع وهي ماينكرافت. ماينكرافت طبعا واحدة من انجح الالعاب في تاريخ الالعاب كلها. وطبعا هي من تطوير موجانج. فطبعا حققت ارباح كتيره جدا وتصل ل 3 مليار دولار ارباح من الالعاب فقط، يعني من غير الاضافات او ممكن ملابس مثلا ميرشات اي حاجه زي كده. حققت 3 مليار دولار من الالعاب فقط. فبالتالي ده لفت انتباه مايكروسوفت ان هي تروح تشتري وتستحوذ على موجانج. وده حصل فعلا سنة 2014، واشترت مايكروسوفت موجانج بأكتر من 2.5 مليار دولار، وتمت الصفقة. واللي كان ناس بتعتبر ساعتها ان صفقة كبيرة ومبلغ كبير، لكن على اللي حققته السلسلة بصراحة
فده يعتبر استثمار ناجح. ماينكرافت طبعا محققة أكتر من 248 مليون نسخة مبيعات، فبالتالي تستحق ان هي تكون في المركز السابع. نروح بعد كده للمركز السادس، وهي اللعبة الغنية عن التعريف فيفا. فيفا طبعا هي ما اتشهرتش في امريكا الشمالية زي ما هي اتشهرت في العالم، لان طبعا امريكا الشمالية مش من عشاق كرة القدم، لكن بدأت مؤخرا ان هي تتشهر. فيفا طبعا باعت في امريكا الجنوبية واوروبا، واحدة من انجح السلاسل في تاريخ الالعاب واكثرها مبيعا. واكثرها مبيعا وانجح مش شرط تكون افضل، لان العابها بتنزل كل سنه من 1994، وهي كل سنه بينزل لعبه جديده من العاب فيفا. فبالتالي نسبه التطوير او الدقه او الابداع مش هتكون كبيره زي مثلا لعبه بتتطور بقالها سنتين ثلاثه. فده السبب الرئيسي اللي مخلي لعبة فيفا مش بتتحط في أفضل الألعاب في التاريخ، رغم إن هي بايعة نسخ كتير. أكتر لعبة باعت من ألعاب فيفا هي فيفا 18، باعت أكتر من 26 مليون نسخة. وبرضه في كمان إحصائية بتقول إن في 10 ألعاب من فيفا باعوا أكتر من 10 مليون نسخة. فده يديك السبب إن ليه هي موجودة في القائمة دي. وطبعا ناجحة جدا إن هي تدخل إيرادات لشركة EA من خلال طبعا مود الالتيميت تيم، واللي الناس طبعا بتدفع فلوس علشان تشتري باكجات ولاعبين مميزين. لكن مؤخرا اتحولت السلسلة من اسم فيفا، اتسحب منها اسم فيفا من الاتحاد الدولي لكرة القدم، واصبحت EA سبورتس FC. واجمالي العاب فيفا باعت اكتر من 325 مليون نسخة. ونروح بعد كده للتوب 5، ورقم 5 معانا هي سلسلة GTA جراند ثيفت اوتو. طبعا GTA او معروفة في مصر بجاتا. GTA طبعا واحدة من اشهر السلاسل في العالم، واللي روك ستار هي المؤسسة او المطورة للعبة دي. روك ستار جيمز يعني حظها ان هي اي حاجة بتلمسه بيتحول لذهب. وسبحان الله يعني GTA كان في بداية التسعينات ما كانتش البداية القوية ليها، لكن بعد كده أصبحت واحدة من أشهر السلاسل في العالم وأكبرهم. GTA 5 لوحدها بايعة أكتر من 185 مليون نسخة، وده أكتر من ضعف الألعاب الأربعة السابقة أو الألعاب السابقة كلها ل GTA 5. يعني كل الألعاب اللي قبل GTA 5 باعته حط عليه الضعف، وهو ده اللي باعته GTA 5 لوحدها. فطبعا كان لما نزل اعلان GTA 6 كان الناس كلها متحمسه وتسريبات واخبار، علشان ده يدل قد ايه مدى ان اللعبه دي ناجحه والناس مستنياها. GTA 6 هتنزل في 2025، واعتقد هي هتكون اكتر لعبه مبيعا في التاريخ من قبل ما تنزل، ويعني سهل التوقع ليها. طبعا GTA سلسله رائعه، باعت أكتر من 405 مليون نسخة في تاريخها، فده يخليها في المركز الخامس في القائمة معانا. نروح بعد كده للمركز الرابع، وهي لعبة كول اوف ديوتي. طبعا سلسلة كول اوف ديوتي بدأت في 2003 واتغلبت على ميدل اوف اونر وباتل فيلد في ان هي بقت افضل او اشهر سلسلة شوتر في الالعاب. من بين 12 لعبة كول اوف ديوتي اللي تجاوزت حاجز ال 10 مليون نسخة مبيعات، تصدرت المبيعات في الألعاب بتاعتهم كول اوف ديوتي بلاك اوبس، واللي باعت أكتر من 30 مليون نسخة. واللي بعدها على طول في المركز الثاني كول اوف ديوتي مودرن وورفير 3، والمركز الثالث كول اوف ديوتي بلاك اوبس 2. واللعبة دي لها شعبية رهيبة في العالم، وناس كتير جدا بتشتري على طول دايما الالعاب الجديده بتاعتها ومستنيه على طول الجديد اللي بينزل منها. فسلسله كول اوف ديوتي موجوده معانا في المركز الرابع لان هي باعت اكتر من 425 مليون نسخه. ونروح بعد كده للتوب 3، ورقم 3 معانا هي سلسله بوكيمون. بوكيمون هي انجح سلسله موجوده في العالم. طبعا محققة أكتر من 88 مليون دولار من أول ما السلسلة ديت بدأت سنة 1996، وده بيخليها أنجح سلسلة في الإيرادات، لكن مش أكتر مبيعا للألعاب بتاعتهم.
لان سلسله بوكيمون مشهوره اكتر بالبيع الكارد والكروت اللي بيبيعوها. كروت بوكيمون مشهوره جدا بين الناس، وفي كروت غاليه جدا، فده اللي بيكسب السلسله دي. لكن الالعاب نفسها ما بتبيعش بالحجم الكبير اللي معظم الالعاب التانية بتبيعه. فدي مجرد يعني تفضيلات لمحبي السلسله، ان هم بيحبوا يمتلكوا الكارد او الكارت الخاص بشخصيه معينه في السلسله. العاب الجيل الاول باعت حوالي 31 مليون نسخه، وفي المركز الثاني بوكيمون سورد اند شيلد باعت اكتر من 25 مليون نسخه، وفي المركز الثالث جولد اند سيلفر باعت اكتر من 23 مليون نسخه. سكارلت اند فايلت باعت 20 مليون نسخه، وممكن هتتعدى الالعاب السابقه في المستقبل، فيعني قريبه منهم. حققت سلسله بوكيمون مبيعات اكتر من 480 مليون نسخه، وده بيخليها في المركز الثالث معانا. نروح بعد كده للمركز الثاني، وهي تتريز. تتريز طبعا واحده من اقدم الالعاب الموجوده في التاريخ بتاع الالعاب كله. تتريز كانت بتيجي اساسا مع جهاز جيم بوي، وباعت اكتر من 70 مليون نسخه في العنوان بتاعها بس. لكن المفاجاه مش هنا، المفاجاه ان لما التليفونات الحديثه طبعا التاتش بدات تظهر، في احصائيه بتقول ان من 2014 425 مليون شخص اشتروا تتريز على تليفوناتهم. فده يعني رقم رهيب. حتى يعني قبلها كان 70 مليون على جهاز الجيم بوي، لكن بعد ما بدأ يكون ليها إصدارات كتير على التليفونات فباعت أكتر من 425، وده بيخليها لعبة الألغاز الأكثر مبيعا على الإطلاق، وهي واحدة من أشهر السلاسل الموجودة في الألعاب. وده بيرجع لطريقة لعبها البسيطة وإدمان اللعبة نفسه، فبالتالي بيخلي ناس كتير إن هي حابة تجربها. وانا متاكد ان عدد كبير منكم، ان ما كانش كل اللي بيتفرج على الفيديو، اكيد جرب تتريز قبل كده. تتريز موجوده معانا في المركز الثاني لان هي باعت اكتر من 495 مليون نسخه. ونروح بعد كده للمركز الاول واكتر سلسله العاب مبيعا في التاريخ، وهي سلسله ماريو. طبعا ماريو مشهوره وغنيه عن التعريف، وكل الناس لعبتها بدون يعني نقاش كبير. ماريو موجوده في المركز الاول بعيدة تماما عن منافسين اللي معاها في القائمة، لأن لسه هتعرفوا عدد النسخ اللي باعته. فهنبتديها كده من أشهر الألعاب بتاع ماريو. أشهرهم طبعا ماريو كارت، ماريو سبورتس، ماريو بارتي، والثلاثة دول لوحدهم محققين أكتر من 290 مليون نسخة. على الرغم من أن الجزء الأكبر من أرباح السلسلة بيجي من الجزء الأساسي أو الرئيسي لسوبر ماريو، وسوبر ماريو بروز محققة 40 مليون نسخة. سوبر ماريو بروز الجديدة محققة 30 مليون نسخة، وهم من ضمن ألعاب ماريو الأكثر مبيعا. لكن اللعبة الأكثر مبيعا لسلسلة ماريو هي ماريو كارت 8، باعت أكثر من 64 مليون نسخة. وبالتالي سلسلة ماريو حققت مبيعات إجمالية حوالي 832 مليون نسخة اتباعت من السلسلة دي. فده بيخليها بجدارة المركز الأول في قائمة أفضل 10 سلاسل ألعاب مبيعا في التاريخ. وبس ده كان القائمة بتاع النهاردة وفيديو النهاردة. قولوا لي آرائكم في التعليقات، وهل توقعتم فعلا الألعاب اللي موجودة دي تكون موجودة في القائمة ولا لأ؟ ولو ما كنتش توقعتوا الألعاب دي، كان إيه الألعاب التانية اللي ممكن تتوقعوا إن هي كانت تكون موجودة وما لقيتوهاش؟ وبس ده كان كل اللي عندي في فيديو النهاردة. اشترك في القناة لو مش مشترك، واعمل لايك للفيديو. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.